ايوا يا لاله، وقولي لي مبروك، وقولي لي مبروك. الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر حتى ترضى، ولك الحمد والشكر اذا رضيت، ولك الحمد والشكر بعد الرضا. الحمد لله، ما بقيتش غنشرب اربعة الحبات البنات، وليت نشرب غير جوج حبات صافي. داك ال traitement اللي صعيب بزاف كملت فيه شهرين، دابا صافي حيدوه ليا، بدلوا ليا الكينات وعطاوني. اري دينا، اري ليا داك اللي فيها الدواء. ماما، جبد داك الدواء نوريهم. ولاو عاطيني هاد الدواء هذا، قالوا لي خفيف وقالوا لي ما تخافيش، ما غيأثر لك لا على الجنين لا والو، ربي حامي لك ال bébé ديالك. قالوا لي غا سيري وتوحمي في راحتك. ها هو الدواء، شفتوه؟ دابا هذا هو اللي غنولي نشرب. حيدت الاخر، داك الموف اللي وريتكم، وغنولي نشرب هذا. واختي دابا قلنا خرجنا نستغلوا شي شوية الفرصه، ندوزو نتغداو على برا ويديني حمزة شي شوية حدا البحر، حيت بصح انا مخنوقه بزاف وحق الله. دير لي كروفيت، ما ديرهاش fruits de mer، crevettes بوحدو صافي. Pastis و crevettes صافي. حبيبه، شكرا بابا، شكرا عمري، شكرا. ناكل. هيا عرفتي مع ديك الدغمه الاولى اللي غنديرها هي البنات. شتي هذا ولا يجيب لي التمام ولا هادي. انا ما كنتش مسكين حمزة. قلت لي ناري، تقول لي مالكي مالكي، مازال ما درتش الدغمه الاولى، كنقول لي ناري، كيقول لي هو مسكينه مالكي. بقيت تنير عليه، قلت له ما كانش عليا ناخذ هذه الكفتة، بغيتها بالكروفيت. ويقول لي مسكين واش كاين، اري ناكلها انا وخوتي. دندونا بحال ديما بيتزا. يلا دينا، يلا ماما هزي. لا، سخونة سخونة. تلقي الحار، الحار هذا تلقيش، بغيتي الحار.